ديال انه حكا فلان كيجيو مشى. ثلاثه، هذيك سميت كتجيك واو، كتقول واه مشاو فرنسا، واه c'est شي حاجه. شي حاجة مستحيله. ملي خرجت لينا الفيزا، واو، الحلم، I did it، كتقول صافي العز. est-ce que c'est vrai ou pas؟ ما تيقش، فهمتي؟ كتبقى تشوف في ال mail، كتبقى تشوف بعدا كاين في ديك ال mail كيوصلك ولا غيقلب معاك ولا غيهز معاك ولا يعاونك ولا غادي. ما كاينش. اكبر عقده ديالنا راه اللغة الفرنسيه. وهي. راه كتلاقى من ديك الشيء ديال ولاد اسفي، كتمشي كتدخل مثلا غير راه جايب وراق كويس دنيتو، ولكن راه بحال لاجئين، فهمتي؟ راه لاجئ، فهمتي؟ voilà، كتبقى لاجئ عندك. en parallèle ديال les cours اللي كتعطي في l'école ديال السيرك، كتبريباريو des projets بحال هكا. كنخدمو des projets. بحال des spectacles. شنو النصيحة اللي تعطي لشي الدراري والبنات، des jeunes اللي في المغرب وباغيين يجيو لفرنسا؟ ما تسناش حتى c'est le but. هذا هو ال plan. المهم déjà واحد ال plan، عارف انه كاين الاغلبية ديال الناس ولا ال consommateur كيدخل اليوتيوب، فهمتي؟ الانسان بطبيعته كينجذب غير لواحد une fois كيشوف شي وجوه بحال هكا déjà معروفين، ولا déjà مثلا interview ما بين شي rappeur، فاروق لايف، وهذه une fois كيكليكي في الوقت. لانه انا عندي هذه واحد ال conviction، واحد القناعه، انا ماشي بالضرورة غير المشاهير اللي عندهم ما يقولوا، واللي مثلا يقدروا يديروا بودكاست بحال هكا اللي فيه la valeur، فيه الضحك، فيه، فهمتي، فيه تجارب. في داكشي اللي مهم بعدا، les informations اللي مهمة بالنسبة لينا حنا كي ك jeunes، يعني voilà، يعني بحالك بحالهم، فهمتي؟ ماشي اصلا. عارفين دزنا من كاع من نفس ال chemin، دزنا من نفس الطريق، دزنا من نفس الصعوبات، دزنا من نفس التحديات. oui، ضروري حنا voilà خصنا نهضروا في هادشي. فهذا هو le but، يعني انه بحال قاعدين مع بعضياتنا، voilà، نيشونجيو عادي tranquille. يعني صراحة ما بريباريت لا اسئلة لا والو، كنت باغي نبريباري الاسئله، mais نقدروا نبداو باول سؤال. واش كانت عندك الفكرة انك تجي قبل؟ واش زعما شحال ديال الوقت كانت عندك الفكرة قبل ما تجي؟ واش خدات منك شي وقت طويل باش انك رياليزيتي هذاك الحلم ولا هذاك l'objectif ديال انه تجي، ولا جات ساهله ولا جات بالصدفه؟ حيت يقدر كاينين اللي ما غيتيقونيش، ولكن انا تقريبا ما كنتش معول نجي حتى لاخر لحظه، ويمكن نقدر نعاود لكم l'histoire من دابا لقدام، mais vraiment صراحة حتى لاخر لحظه، حتى لاخر عام هي فين بوستوليت وتيصير داك الشيء وكنلقى راسي هنايا. انت واش زعما déjà كانت عندك الفكرة قبل؟ وكيفاش كان ال plan؟ فاش سولتيني قلتي ثلاثة ديال الحوايج، قلتي واش كانت صدفه، واش كان objectif، واش كان حلم. في الصراحة هذا زعما كل المجي ديالي هنايا l'Europe كانوا فيها هاد ثلاثة الحوايج كانت. في الاول كان حلم، من بعد ولا objectif، من بعد جات الصدفه. انا كنامن بواحد الحاجه، voilà، كنامن بواحد الحاجة ان الحياة des rencontres، فهمتي؟ une fois كتلاقى مع واحد الناس كيعاودوا، فهمتي، كيعطيوك واحد المعلومات اللي انت يا déjà انت ما عارفهمش، كيزيدوا يعاونوك، كيزيدوا، فهمتي، كيوصلوك لواحد البلاصة اخرى. وهذاك بحال مثلا شنو نقولوا له، واحد l'endroit هذاك اللي كتعلم فيه حتى هو حوايج اخرين، كتلاقى مع ناس اخرين، كتعاود تمشي لواحد l'endroit اخر، كتعاود تلاقى عاوتاني مع ناس اخرين، وهكا غادي، فهمتي، الحياه. donc المجي ديالي هنايا كان مخطط لها بعض الشيء، فهمتي؟ فهمتي، حيت انا من واحد ما نقدرش نقول لك exactly، mais فهمتي، غنقول لك في l'âge ديال 17 عام، 18 عام بديت تنخطط، فهمتي؟ plan. بديت تنخطط كيفاش نقدر نجي لهنايا لاوروبا. بديت كنحاول انني نتعلم بزاف ديال الدومينات اللي هما يخولوا لي انني نجي هنايا لاوروبا تقريبا. vrai، اسمح لي نقاطعك. ماشي مشكل. باش حاولتي تتعلم بزاف ديال les domaines، لانه باش على اساس انه باش يخليوك انه تجي هنايا تلقى عندك واحد le savoir-faire، ما تبقاش غير هذا هو غير واصل، يعني ما عندكش شي حاجه، ما عندكش savoir-faire. و justement هذه غير بين قوسين، راه بزاف malheureusement كتلقى بزاف ديال الناس هنايا، يعني الاكثريه، الاغلبيه، كيجيو هنايا كيبقاو غير مجلوقين، ما عندهم لا اوراق لا والو، واحد المعاناة ما يمكنش، يعني كتولي كتقول اللهم هذا الواحد زعما احسن ليه كون كان في بلادو على يكون هنايا بهاد الظروف ديال الاوراق، la sécurité، حيت اصلا ما عندكش الاوراق ما عندكش هذوك الامتيازات اللي كلشي كيدوي عليهم، sécurité sociale، les aides au logement، الكرا وداكشي كامل. ف plan الصراحه، plan فكرتي فيها زعما من ديك الوقيته؟ لا، حيت واحد الوقيته كنت كنشوف انه دابا مثلا الا جيت مثلا بحال دابا ديك الناس اللي كيجيو حارقين، ولا الناس اللي كيجيو مثلا بغير ب visa touriste ولا شي حاجة بحال هكا، كيبقاو هنايا كيحرقوا الوراق ولا شي حاجة بحال هكا، صعيبة بزاف انهم يعاودوا يبنيو، فهمتي، الحياة ديالهم هنايا à zéro وما عندهم والو، فهمتي. انا كنت كنامن بواحد الحاجه، هو انه تمشي واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة حتى ل10 أحسن من أنك تمشي واحد، خمسة وتبغي تطلع ل10. تنقز. حيت ديما شتي ملي كتنقز الدروج غتوصل ل10، توصل ل20، توصل حتى ل100 وغترجع عاوتاني لنقطة ال zéro. هذه هي أخيب حاجة. أما أهم حاجة في الحياة هو أنك تمشي بشوية، فهمتي، إيه، étape par étape، واحد، جوج، ثلاثة، وكل نهار دقة دقة. فهمتي، دقة دقة. كل نهار غادي تحاول واخا تزيد غير step وحدة، غتفيق واحد النهار غترجع غير تفكر واحد شوية اللور، غتلقى راسك بلي راك avancيتي بزاف على البارح ولا على ول البارح. وهذا الشيء مهم. دابا المشكل اللي طحنا فيه حنايا دابا الشباب هو انه ولينا بغينا نوصلوا الحوايج بالزربه، و une fois قال لك راه الحاجة اللي كتوصل لها دغيا كتفقدها دغيا. اوه. هذه راه من اهم الحوايج، يعني الحاجة اللي كنت تكون انت ولكن make sense. بحال غنقول لك مثلا غير الورث، شي واحد اللي هو اصلا ما كيعرفش يتعامل بالفلوس، ما كيعرفش يتعامل انه فهمتي، انه يكون riche، فهمتي، une fois غادي يعطيوه مثلا واحد الورث ديال واحد 300 مليار، راه ما يعرف ما يدير بها، سوا غيتسطا، سوا غادي يخسرها في الخوا الخاوي، سوا غيخسرها في ما نقولش لك شنو فاش غيخسرها، لا كلنا عارفين فاش غيخسرها. Voilà، donc ماشي. ولكن الا كان شي واحد اللي déjà هو كيعرف يتعامل مع الفلوس، مع واحد ال capital اللي هو كبير، غتجي ديك 300 مليار غادي déjà هو عنده les idées باش غادي فين غي investir هذيك 300 مليار par exemple. Exactly، وعارف ال risque اللي كيجي مع le fait ديال انه تجي عندك واحد la somme بحال هكا sur place. عرفتي، انا مبلي بهاد les histoires، القصص، و مؤخرا سمعت واحد القصة ديال واحد خونا ربح في اللوطو، وتخيل في مده 4 شهور فقد حياته كاع. المهم ما غنعاودش القصة كامله، mais جات بدات كتربص به واحد خوتنا على اساس انها manager وباغا تجيري ليه فلوسه وكل شيء. في الاخر ما تفاهمش معاها وهي تقلبات عليه وناضت بدات كتخطط باش انها تقتلو. انها تقتلو. وصافي فعلا داكشي يعني اللي طرا. تخرج عليك، فهمتي. يعني اهم حاجة هو انك تبقى غادي étape par étape، منها كت maîtriser، منها كتعلم، منها كتكتسب خبره، منها كتزيد avancer في حياتك، وكتعرف راسك هذيك النقطة اللي وصلتي ليها من القدام، كتعرف راسك علاش وصلتي ليها وشنو كدير تما، احسن من انك توصل لواحد النقطة وحطوك بحال ما تحطوك في واحد ال position اللي انت ماشي ديالك وانت ما عارف اصلا شنو كدير فيه. دغيا غادي تفقدوا. هذا هو الرحلة ديالك. الرحلة ديالك، هذا هو ال plan. Okay، غير باش ن décrivi انايا شوية كيفاش جيت. انا الصراحة ما كانش عندي الفكرة في ال parcours ديالي كامل. المهم راه كملت القرايه، شتي، كازا، رباط. شنو اللي حفزني انه اللي عطاني هذه الفكرة ديال انه نجي هنايا؟ غير فاش كنت كنشوف انه كل عام كيجيو 5، 10، 15 ديال الناس من البروموات اللي كانوا معايا في ال classe، كل عام كتجي واحد الدفعة كبيرة صاحبي. ولكن حنا بالنسبة لنا من جينا من l'entourage اللي جايين منه، ملي كنسمعوا بحال هاد الاخبار هذه ولا هاد اللعيبة ديال انه حكا فلان. كيجيو ثلاثه، هذه سميت كتجيك واو، كتقول واه مشاو فرنسا، واه شي حاجه، شي حاجة مستحيله، انه كيفاش دار ليها؟ المهم كاين شي دار ليها؟ كاين شي secret اللي حنايا ما عارفينوش، فهمتي. ولكن هي راه الصراحة راه une fois كتبدا تقلب، ما حدك كتبدا تقلب، ما حدك كتبدا cherche trouve. Voilà، c'est ça. Plan هذا هو exactly. الصراحة انا ما كانش عندي شي امكانيات. انا كانت عندي واحد الفكره، واحد ال préjugé ديال انه هادو كاملين اللي كيمشيو عندهم واحد الامكانيات خيالية وعندهم garant، يعني هذاك اللي كيضمن لهم انهم يجيو، هادشي حتى في les études وكذا. في الاخر كنكتشف انه il suffit تجيك acceptation، زعما تجمع هذيك la somme باي طريقه، واخا تعرف تسلف، واخا ما عرفت شنو، تقدر تقبل لك الفيزا. يعني كان ال dossier ديالك زوين وفيه عندك مثلا عندك déjà background، كيشوف انه واحد motivé و sérieux. C'est vrai. صافي كتقبل لك الفيزا. Pour moi, c'était pas le cas parce que c'était super compliqué. فاش كنا جينا حنا، فاش فين كنا درنا déposينا ال dossier ديال الفيزا. في ديك ال période اللي كانوا فيها المشاكل فرنسا مع المغرب، وكانوا داروا قسموا العدد ديال les visas على جوج. les visas à deux، je sais pas، à deux. المهم نقصوا بزاف ديال تسمع غير les refus. les refus، les refus. وحنايا كان عندنا واحد ال plan، هو اننا ما كنمشيوش نحطوا، ما كنديبوزيوش ال dossier ديالنا ديال الفيزا في بحال الناس العاديين اللي غيديبوزيو بحال مثلا voilà court séjour. غير باش نشرح واحد المساله، المهم طالب جا نيشان contrat ديال الخدمه، انا جيت في قرايه، والاغلبيه je pense كاين واحد النسبة كبيرة ديال الناس اللي كيجيو بالقرايه، هادشي visa long séjour، يعني كيعطوك فيزا فيها عام، عاد ديك الساعة انت تقاتل، خاصك باش تبدلها، خاصك ضروري فاش يسالي هذاك العام تكون يا اما باقي مع نفس الخدمه، يا اما لقيتي شي formation ولا خدمة ولا اخرى. خدمة اخرى. عاد زيد كاين هذيك الفيزا court séjour، هذيك ديال ال touriste وكذا، touriste عندك 3 mois maximum، خاصك ترجع في حالك، une fois تسالي ديك 3 mois ترجع في حالك. وحنايا كان خصنا نمشيو نديبوزيو ال dossier ديالنا في واحد البلاصه، واحد l'office تيقولوا ليه l'OFII، تيقولوا ليه l'OFII، LOFII. في كازا، في عين برجه. بالضبط. بالضبط، واحد باقي عاقل على بزاف حيت درت بزاف ديال اللي كان شي واحد من كازا غيعرف. واه، درت بزاف ديال les allers. كاع الناس اللي ديبوزاو ال dossier ديالهم visa long séjour كيعرفوا عين برجه، حيت كاملين كيدفعوا تمايا. كاينين جوج ومع ثلاثه، كاين واقيلا كازا، تطوان، ما بقيتش عاقل بالضبط، ولكن حتى دوك اللي كيدفعوا مثلا contrat saisonnier، كيجيو كيخدموا هنايا contrat CDD، حتى هما كيدفعوا تما، فهمتي؟ Donc ملي كتمشي تما، حنايا دابا l'autorisation de travail كانت وصلات تمايا، كان وصل كلشي، ولكن y a personne qui te répond، فهمتي؟ ما كاينش لا لا جواب. ما كاين لا جواب لا والو، كلشي حبس، كلشي تبلوكا. كانت واحد l'intervention ديال l'employeur هنايا مع le préfet هنايا ديال Angers. كان بزاف ديال، فهمتي، كان بزاف ديال الناس اللي كانوا دخلوا لعيبات comme quoi حنايا ما غاديش نجيو غير نخدموا هنايا، ولكن حنايا راه comme des artistes، راه حنا des ambassadeurs اصاحبي، فهمتي؟ حنا راه جايين des ambassadeurs ديال المغرب هنا في فرنسا. باش تمثلوا المغرب. يعني فهمتي، هذا هو. وهذا الشيء قليل j'imagine، هذا les métiers ديال l'art والسيرك. هذا هو. قليل، يعني كاين واحد الطلب هنايا على شويه. حيت مقارنة في المغرب ما تلقاش poste ديال prof في école. هذا هو. دابا نرجعوا لذاك السؤال. داكشي علاش كيقول لك الفرص. رجعوا للسؤال اللي سولتنا في الاول، ديال انه واش انت خططتي ولا درستي. انا شفت داك الشيء اللي غيقدر انه يجيبني هنايا، فهمتي؟ بحال مثلا انايا غنمشي ندير مثلا ما عرفت شنو غادي ندير، واحد ال métier اخرى اللي ميكانيك ولا بحال داك الشيء ديال ال BTS. فهمتي، درت ال BTS ولكن ça correspond pas، فهمتي؟ قدر انه يعطيني واحد، ما نقولش لك انه ما غاديش يخول لي واحد الابواب باش انني نجي هنايا. يخول ليك، حيت هذا هو الشيء اللي كيدير، غير هو خاصك واحد scolaire français، فهمتي؟ خاصك غير واحد 8 المليون في الاخر. هذا هو. ديال باش تجيب القرايه. donc انايا ملي كنت في العام الثالث، العام الثالث ديالي ديال ال formation ديال l'école de cirque، l'école nationale de cirque شمسي. في سلا. في سلا، ouais. في ال troisième année كنت باقي كاع ما خديت الدبلوم، وكان جا واحد le directeur وكان دار لنا واحد ال casting باش هو كيقلب على des intervenants، كيقلب على des profs باش l'école ديالو هنايا. في Angers، في Angers في فرنسا. Donc كنا بزاف، كنا ما بقيتش ما عقلتش بالضبط. المهم اسمح لي نقاطعك طالب، وال prof ديال هذيك l'école الشمسي ديال سلا ما كانش عنده مشكل انه يجي ياخذ ال personnel، يعني ياخذ les candidats، les talents، باش يديهم لفرنسا؟ هو ما كانش عنده مشكل انه حيت le directeur كان جاب بنفسه هو باش يشوف سميتو، ويعني هو ما كانش انه ça lui intéresse pas vraiment de chercher les talents ولا شي حاجة بحال هكا، كيقلب على les profils spécifiques. هاد la tâche اللي هو يعني غتكون عنده des compétences في tutorat، يكون عارف انه encadrer. يعني هو تيقلب على الدراري، وكيقلب حتى على الدراري اللي غيكونوا. سهل عليهم باش يتونجاجون بيناتهم، فهمتي؟ ماشي كل واحد كيقلب، واحد كيشرق، شي كيشرق، شي كيغرب. كيغرب، فهمتي؟ انا دويت لك على المدير ديال هذيك المدرسه ديال اللي كانت l'école، ما كانش عنده مشكل، كان ما بالعكس كانش تقدر عنده مشكل. collaborer معاه وكل شيء. بالعكس، كانت collaboration مع l'école شمسي، وهاد ال directeur اللي كان هاد اللي خدامين معاه دابا هو اللي كان fonda l'école de cirque شمسي avant. كانت واحد اذا المدير ديال هاد كانت l'école كان في الشمسي voilà avant. c'est ça. كاريت. ما كانش مدير في الشمسي، ولكن كان خدام تما في l'école شمسي، هو اللي كان كيجاري. كانت واحد فراتيليني، école de cirque فراتيليني، هما اللي فونداو l'école de cirque شمسي. Donc à la base هي اصلا fondée. voilà، donc voilà، donc ملي صافي داز ال casting، صافي وصافي صيفط لنا voilà les documents qu'il faut، وحنايا ديبوزينا سميتو. donc ملي خرجت لينا الفيزا، واو، الحلم. طلعت دي le rêve، صافي، I did it، كتقول صافي العز. est-ce que c'est vrai ou pas؟ فهمتي؟ كتبقى تشوف في ال mail، كتبقى تشوف بعدا كاين في ذاك ال mail، كتبقى تتقرا. dream. تتقرا، قريتو بعدا كل شي 30 مره، هذاك ال mail ديك الليلة قريت شي 30 مره. tu m'étonnes، واخيرا يعني هذوك تقول وانت tu m'étonnes، حيت اصلا هذوك l'effort ديال 7 سنين ولا 10 سنين واخيرا عطات الثمار ديالو. يلا خرجت واحد. يعني مده طويلة ديال التخطيط وديال المقاتلة وديال الاستراتيجي، وفي الاخر يعني كتشوف النتيجه، واو، زعما الصراحة c'est bien mérité. فاش كتجيب شي حاجة انك استاهلتيها، يعني bien mérité، كتحس بها اكثر. دابا كنا دوينا على هذيك المرة فاش كنا كنتسركلوا في centre-ville، قلت لك راه كاين شي واحد اللي غادي يجي، غادي يتلاقى معك دابا، ما تعرف عليك والو، وغيشوفك دابا مثلا انت فرنسا، جيتي لفرنسا وهذه وكذا وهذه وخدام في école، يحسب ليه ما عرفتش. يسحب لي انت صافي جاتك سهله، جات هذه، وعندك كان اصلا عندك، فهمتي، اللي سيبورتيك، فهمتي، اللي غادي يوصلك ولا غيقلب معاك ولا غيهز معاك ولا يعاونك ولا غادي يفينونسي، ما كاينش هذاك الشيء. ولكن الناس اللي كيعرفوك تقدر فهمتي، ولكن الناس اللي كيعرفوك راه كيعرفوك بالله راه شحال مده طويلة وانت كتخدم بزاف ديال الحوايج. هذا هو. Voilà، يعني صافي الفيزا خرجت، كتبقى غير هذيك l'étape ديال الطياره، تقولها لموالين الدار، حيت j'imagine راه ما كنتيش تقولها لموالين الدار. ما قلتهاش لموالين الدار حيت انا اصلا ما كنتش متيق، وخفت نقول لموالين الدار وتكون شي حاجه، فهمتي، fake، فهمتي، شي حاجة يقول لك انت قلتي لي كذا، فهمتي، هذا هو ولا. ولكن ملي خديت ال passeport ديالي، مشيت خديت ال passeport ديالي، بانت لي الفيزا وانا نقول واه، c'est bon، صافي راه c'est bon، راه c'est parti. c'est parti. فرنسا تنادي و l'Europe تنادي. صافي ملي دخلت صافي جمعت الحويجات داكشي، لعيبات كذا هادي. وفاش جيتي هنايا، كيفاش كانوا الايام ولا الاسابيع الاولى، surtout مع اللغة الفرنسيه؟ يعني واش ça t'a pas impressionné؟ يعني ما لقيتيش صعوبة انك تخلط مع بنادم هنايا، surtout عارف ان هاد la région اللي جيتي ليها، Pays de la Loire، يعني جات في le nord-ouest ديال فرنسا، يعني فيها شوية فيها غير فيها شي طبقات بحال هكا. les bourgeois. les bourgeois، وهادي يعني ماشي مازال بعدا راه ال sud فيه بزاف العرب. نعطيك واحد l'information كانت قالتها لي واحد البنت، هو انه Angers c'est parmi les، فهمتي، les villes اللي كيدويو مزيان باللغة الفرنسيه، كيدويو مزيان، يعني الاخطاء ماشي parfait parfait، ولكن ما عندهمش مع الاخطاء. ما عندهمش داك الشيء ديال، فهمتي. وا ملي جينا، ما نكذبش عليك، راه بحالي بحالك، بحالي بحال كاع les jeunes، داكشي c'était super compliqué ملي جيت. معروفه، كلشي كيغاليري مع ال français اللي كنا، حيت انا حيت راه هادي ماشي دايرة بحال ال nostalgie ديالنا، حنا ملي كنا صغار راه اكبر عقده ديالنا راه اللغة الفرنسيه. وهي ماشي غير صغار، الدراري في الماستر وفي ال cycle d'ingénieur كيعانيو مع ال français. كتمشي كتسمع les entretiens، راه c'est راه، فهمتي، راه catastrophe، فهمتي، راه بنادم كيدوي باللغة الفرنسيه، راه كتلقى بنادم. ملي جيت هنايا mais c'était rigolo، c'était vraiment rigolo، فهمتي. تخيل معايا كتمشي بحال مثلا كتطلقها. لا، ما كتطلقها، داك الشيء ديال ولاد اسفي. كتمشي كتدخل مثلا غير ال boulangerie، فهمتي، كتقول لها مثلا بغيتي شي كرواسون. كرواسون، ولا مثلا بغيتي شي حاجه، كتقول لها هذاك الشيء الاول بالفرنسي اللي انت عندك في راسك، كتكمل لها بالعربيه، ولا كتكمل لها بني. راه c'est rigolo. انا ولا بعض المرات صافي ملي فهمت انا فهمت القالب، وليت كنقول صافي عارف كندرس داك الشيء اللي عارف، غندخل كنقول لها طاق طاق بام صافي direct. لازم. غتزيد شي حاجه، غتقول لي شي حاجة اخرى ولا سميتو. تقول لها لا مدام، صافي عطينا انايا وخليني نمشي في حالي، غتسد عليها. فهمتي؟ لا عادي، هذيك هي لعبه الصراحه. ولكن ماشي هذيك عدم القدرة ديال انك تدوي باللغة الفرنسية ولا انت ما كتعرفش تدوي باللغة الفرنسيه، كان واحد بحال كت paniquer واحد شويه، هذه اول حاجه. ثاني حاجة، اول مرة في environnement. الانسان فهمتي، هو كيدوي باللغة ديالو الام، كيدوي معاك بواحد الطلاقه، كيدوي معاك بواحد ال vitesse اللي نتايا ما تقدرش تستوعب دغيا بزاف. ال vitesse من داكشي اللي عانيت. حنا دابا ما بقيناش كنعانيو منه، دابا حنا ما بقيناش كنعانيو منه، عادي. عام عامين. ولكن راه في الاول راه كيجيك داك الشيء، واه كيجيك داك الشيء bizarre، فهمتي؟ كيجيك داك الشيء الهلوسه، فهمتي؟ من بعد صافي بدينا كندويو بالحكم ديال انني الخدمة ديالي فيها ال communication بزاف، حيت انا الخدمة ديالي انني كنخدم مع الدراري، كنخدم مع les élèves ديالي، فهمتي؟ كتعطيهم des cours ديال فهمتي، de 5 ans jusqu'à des adultes de 60 60 70 ans، فهمتي؟ يعني كاين ال communication، يعني خاصك توريه، خاصك تشرح ليه، خاصك تتعلموا باللغة ديالو، باللغة الفرنسيه، فهمتي؟ يعني غتعلموا واحد الحوايج اللي هما techniques، ب des mots techniques، باللغه ديالو، اللغة الفرنسيه. الحمد لله انا كنت كن maîtriser ال domaine ديالي، يعني ما كانش شي حاجة صعيبه، يعني كانت خاص غير فهمتي، غير تعود على انك ت communiquer وت gérer واحد ال cours، فهمتي، باللغة الفرنسيه. اما من بعد يعني هذيك le fait ديال انه كت maîtriser ال domaine ديالك، كتعرف توصل ال message بالدارجة زعما قبل من الفرونسي. قبل من الفرونسي. يعني الفرونسي كان غير outil باش انك outil باش انك توصل. voilà. ت communiquer مع وت engager به مع les équipes ديالك. هذا هو. plan انا الحوايج اللي عانيت منهم هو ال vitesse كما قلتي ديال الهضره، وحاجه اخرى اللي كانت paniquاتني هو les entretiens، يعني باش فاش كتسالي القرايه، وهذا je pense بزاف كيعانيو منه، كاين فيكم كاع اللي qui va s'identifier، فاش كتسالي القراية كيخصك تلقى خدمه، وبزاف كيعاني باش انه يلقى خدمه، وكيوصل لواحد الدرجة انه كيقنط، كيقول واه واش حتى لهاد الدرجة يعني ما كايناش خدمه؟ يعني راه بحال المغرب، علاش زعما كيبيعوا لينا فرنسا على انها الفرص وهذه؟ لا، راه كاينين شي حوايج اللي تقريبا بحال بحال، غير هو خاصك تكون كت adapta، تكون عندك واحد capacité d'adaptation. حتى انا بالنسبة لي كان كيحسابوني واش خاص شي français surréaliste، شي français ديك ال perfection، زعما français احسن منهم. هي زعما لا قدرتي développer راسك مزيان، ولكن ça passe، يعني بداكشي اللي قدرتي عليه pas mal de fois ça passe، ودازت الحمد لله، يعني كتقدر تلقى شي حاجه. هذا من اهم الحوايج، هو انه ما تيهمش اللغه، كما قلتي راه اللغة غير واحد l'outil باش انك توصل، فهمتي، ت engager ولا توصل ال message. اما شنو اللي كيهم هو داك l'expérience ديالك اللي كان عندك ما تقول déjà، راه تقدر تقول واخا ما عندكش شي français. voilà، le savoir-faire، فهمتي؟ هذاك هو اللي كيهمهم هما هنايا، فهمتي؟ واش عندك شي حاجة اللي تقدر توصلها بعدا، عاد نشوفوا بعدا كاين واش تقدر توصلها بديك اللغة ولا شنو. حيت كنشوف هنايا بزاف ديال الناس اللي خدامين في des postes اللي هما عاليين ما تيدويوش باللغة الفرنسيه، جايين من l'Angleterre، جايين من راه داكشي من la Chine، جايين من Japan، فهمتي؟ يعني بنادم ما تيدويش كاع باللغة الفرنسية وشادين des postes واعر، des techniciens spécialisés في lumière. des commerciaux. راه هادشي غير انا تقريبا في ال société اللي كاين فيها دابا كاين déjà بزاف ديال les nationalités، وكاين شي وحدين اللي ما كيدويوش نهائيا بالفرنسي. علاش؟ لحقاش كنخدموا زعما مع des sites في au niveau international، كنخدموا غير ب l'anglais. مع واحد l'Indienne، واحد البنت indienne، 6 ans وهي فرنسا، 6 سنين وهي فرنسا، باقا ما كدويش بالفرنسي، تخيل. Ça confirme que français كتبقى واحد اللغة اللي صعيبه. و ça peut être زعما كاين le choix ديالها، فهمتي، ديال انها ما تتعلم، زعما كاين ما بغاش. لا، je pense pas، كتاخذ des cours وكل شيء. حاجة اخرى، ما حدنا داوين على الفروقات، واحد الحاجة اللي عارفك انك اللي كتخدم عليها دابا هي ال permis de conduite. انا دوزت ال permis قبل ما نجي، تخيل، دوزت هذاك السوغان في النهار اللي قبل من الطياره. قبل من الطياره. النهار اللي قبل من الطياره. وواحد l'anecdote، تخيل درت واحد l'accident déjà فاش وصلنا باش نديرو داك ال test، كان داكشي angoissant، كان داكشي pas mal organisé، كلشي كيتسنى لهيها والشمس، و du coup كيبقاو يعيطوا على بثلاثة بثلاثه، وكيقول لك زرب، il te met la pression وكلشي. انا في الاخر جيت دوزت هذاك ال test ديال السوقان، جيت حتى الاخر في هذيك اللعيبة ديال ال plaçage بحال هكا، ونسمع انا نكسيري وتسمع الطن، دخلت في شي طوموبيل ورايا، صافي انا قلت قفرت. قلت صافي غادي يضيع لي ال permis وانا غدا عندي الطيارة وهذه. حتى في الاخر صافي دوات مع واحد اختنا وهذه، بقات كطلب فيه وهذه، قلت لها حي عندي الطياره، غيضرب لي هادشي كامل في ال zéro. عاد. ça passait الصراحه، ولكن بالرجوله كان ساهل، دوزو في 20 يوم. و justement اللي فكرني في permis هو هاد البنت الهنديه، ثلاثة المرات وهي كدوز ال permis وكتسقط فيه. وثاني واحد البنت اخرى من فرنسا، non؟ اه، من روسيا، جوج المرات وهي ديما كتقول لي راه دوزت وما جبتوش، دوزت وما جبتوش. اذا من الحوايج الفروقات اللي كاينين هو ال permis، انه هو ال permis ال permis. هنايا غالي، عرفتي؟ غالي. ال prix. غالي راه. شحال واصل ال prix هنايا؟ مليون و80 مليون وبحال هكا. مغربية. ça dépend l'auto-école، ça dépend شحال خاصك ديال السوايع ديال لا السوقان. conduite. في المغرب وهنايا 300 درهم. 300 درهم، non مش 300 درهم. 3000. 3000. 3000 درهم. ودابا الفرق ما بين المغرب وهنايا بالنسبة لل permis هو انه ال permis هنايا كتقدر دوزو على جوج ديال deux phases، فهمتي؟ كدوز الكود هو الاول، الكود باش تدير l'inscription، كدير l'inscription ب 30 اورو، ب 6000 ريال. كدوز الكود بعدا هو الاول، بعدا هي الكود بعدا كاين خاصك تنجح فيه، خاصك بعدا كاين الكود تجيبو عاد تشوف دوز بعدا كاين السوقان. لا، تما داكشي مخلط. وملي كدوز الكود ونجحتي فيه، مثلا عندك ال code valable 3 ans. 3 ans، هذيك 3 ans خاصك دوز فيها la conduite، خاصك تنجح فيها في la conduite، فهمتي؟ عندك 20 ساعة minimum، 20 ساعة ديال la conduite. هذيك 20 ساعة هي اللي غاليه، ça peut-être c'est 40 euros ساعتين وقيله. و صافي الصراحة 40 40 كتبان 40 اورو. ولكن ملي كتجمع la somme كتعطيك واحد 1400، 1300. donc ملي كدوز هاد سميتو كتمشي كدوز عاوتاني l'examen ديال la conduite، الا ما نجحتيش فيه كتزيد سوايع واحد 5 heures ديال la conduite باش عاود تزيد عاوتاني تخدم على la conduite، عاوتاني كدوز l'examen، c'est bon هكا، وكتشوف ديك الساعة واش تقدر تشدو ولا ما تقدرش تشدو. je pense انت دابا غادي في ال préparation، كلشي لا، بخير الحمد لله، غادي داكشي بخير مزيان. دوزت واحد ال test ما جبتوش في الاول في الكود، ولكن شنو اللي صعيب هنايا؟ عندهم بزاف ديال المعلومات، عندهم بزاف ديال les informations، عندهم بزاف، فهمتي؟ les panneaux، marquage au sol، عندهم بزاف ديال سميتو. وعاد زيد ce qui est compliqué، les mots techniques، فهمتي؟ خصك تكون عارف les mots techniques، ماشي غير تكون عارفهم، تكون حافظهم وميتريزيهم مزيان. تقدر تكون انت عارفهم ولكن عارفهم بواحد ال synonyme واحد اخر، voilà هذا هو. يعني تقدر تعرفهم واحد ال synonyme اخر، ولكن انت خصك تكون عارف. مثلا نقول لك هي l'embrayage، غتقول لي شي سميه اخرى. من غير l'embrayage. من غير l'embrayage راه ما تضربش عليها. ولا يقدروا يطرحوا لك مثلا شي سؤال، مثلا يقولوا لك شي synonyme مثلا ديال l'embrayage، راه غاد تبانيكي وغادوق ديك 20 secondes، باش بحال ملي كدوز مثلا الكود في المغرب. ما يكونش فيه quantité اكثر من هنايا، هذه باينه، هذه حاجة هذا هو. باين الفرق الصراحه. المهم باش نبقاو في نفس la ligne éditoriale، شنو هما التحديات ولا الصعوبات اللي واجهتيهم؟ يعني فاش جيتي، شي حاجة اللي مرضاتك، اللي حسيتي براسك عانيتي معاها بزاف في هنا، سواء في البدايات سواء من سواء بعد. حد الساعه، ouais، كاينين شي حوايج اللي في البدايات ديالي عانيت معاهم، هو tout ce qui est administration، tout ce qui est Ah bon؟ administratif، ouais، c'est très compliqué. هنايا l'administratif ما كيضحكوش. les impôts، مثلا بغيت تمشي غير تاخذ مثلا تشد غير rendez-vous مثلا dentiste، ولا تاخذ rendez-vous مثلا غير طبيب، واه c'est long. rendez-vous ات كيكونوا فهمتي. مشتتين، كيعطوك. عاد زيد عاوتاني، فهمتي؟ انا dernièrement كنت باغي نشد rendez-vous عند ORL، الطبيب ديال الودنين، كنلقى 6 شهور كيعطوك، كيقول لك حكا تدوز ست سير شهور. واحد يعني هذوك les médecins اللي ديال spécialité كيكونوا ما كاينينش فيهم les rendez-vous بزاف، واخا بعض المرات انت اصلا كتكون يعني واحد le cas urgent. هذا الشيء اللي الصراحة ما كرهتش نوصل من هذا الفيديو، c'est que انه كاينين les aides على الصحه، ولكن راه ماشي بهذيك الطريقة اللي كيحاولوا يوصلوا لينا في يوصلوا ليك. المغرب. كيجي كيقول لك تما الصحة تما غتلقى الصحة، rendez-vous الغد ليه. هادو من الحوايج اللي كنت غالط فيهم pas vrai. حتى جيت هنايا عاد كنكتشف في ال terrain كيفاش داير. كيفاش داير زعما الواقع ديال؟ هو الصراحة كاين عندهم مثلا شنقول لك؟ يعني هو مزيان ولكن راه كاينين des inconvénients. voilà. كاين صعوبات. Voilà, des avantages و des inconvénients. ومن غير l'administration، عاد ملي جيت في الايامات الاولى وانت ما عندك لا ما عندك والو، ما عندك حتى شي وثيقه، يلاه بديتي الخدمه، سميتو logement. هذا الشيء اللي كنت باغي نسمع، هذا الشيء اصلا، هذا الشيء اللي علاش سولتك، حيت انا من بين الحوايج انا اللي عانيت منهم حتى انا. ما عندك لا garant، ما عندك لا garant، ما عندكش الفلوس لكن باش تخلص، ما عندكش باش حيت هنايا كتشد appartement خصك déposer واحد la garantie ديال واحد المليون minimum. Voilà، كثر، بحال قريبا المليون. عاد زيد عاوتاني ما عندكش باش تشري les meubles، ما عندك ما تشري، فهمتي، باش تشري اللعيبات. سميتو. ولكن واحد الحاجة باش ندويو عليها بكل شفافيه، هاد les meubles تقدر dépanner هم، تقدر تدبر عليهم غير في street، في الزنقه. تقدر تدبر عليهم. كاينه هاد la culture بالرجوله، كدوز بعض المرات كتلقى طابله، كتلقى كرسي ناضي، كتلقى تقدر تلقى الناس، مثلا دوك الناس اللي عندك في l'entourage ديالك، الناس اللي خدام معاهم، سميتو، كتلقاهم هما déjà كانوا هنا يدوزوا ولا عايشين هنايا ولا هما فرنسيين ولا سميتو، كتلقى عنده طبله زايدة عنده في الدار. هو اصلا عنده مشكل ديال l'espace، l'espace. فهمتي، هو عنده مشكل ديال stockage، ما عندوش فين stocker مثلا طبله ولا هذه سميتو، كيسولك، فهمتي، كيقول لك واش خاصك شي طبله، خاصك شي حاجه. انت هنا خاصك عاوتاني ما تقولبش، خاصك تمشي تشوف ديك الطبلة واش ça te convient ou pas، عاد تمشي تاخذها. ماشي تقول ليه oui راه بغيت الطبلة هذه هذه، ومن بعد هو يجيبها لك مثلا انت للدار وتلقاها واحد الطبلة تلصق فيك وتولي عندك حتى مشكل وخصك تولي وهنايا ما يمكنش لك تلوح قليل. دابا خصك كتمشي كتحط داك الشيء قدام الدار ديالك، شنو اللي باغي récupérer وداك الشيء، ولكن من بعد داك الشيء اللي بقى ما حتى واحد ما بغاة، خصك تاخذو دير la déchetterie، ما يمكنش لك تلوحو في الزنقة هكا. اه، ما كاين réglementation زعما، ماشي ما كاينش دير la déchetterie وتخلص عليه، فهمتي. Donc voilà، donc هذا ال plan صراحة ما سمعتش به في مارسي ديال la déchetterie، mais عارف انه ما بين الفروقات déjà ان région كتختلف على الاخرى. ولا نقولوا département كتختلف على département كيختلف على département. مثلا البوس حنا عندنا في نونسي، في ال Grand Est، في ال week-end فابور، هنايا ما كايناش هذه القضيه. ما كايناش هذه القضية هذه. هو رخيص، هو رخيص، ولكن رخص على نونسي، ولكن tous les jours خصك كتخلص، فهمتي. عند واحد 1 اورو 60 ولا فهمتي 60 سنتيم. Plan هنا كاينين ال contrôle ات، ما كيعقلوش عليك داكشي ديال البوليس وهذه، يعني غير الا كنتي باغي تصباليها في شي حاجة غير laisse tomber، نسا، حيت كاينين les amendes ما كيضحكوش، ça rigole pas، ال minimum 50 اورو. وطرات شحال من واحد، يعني عرفتي شحال من وحدين كيحصل فاش كنت في la fac في مارسي، شحال من واحد كيطرى ليه هذا ال plan ديال السليت في الطوبيس، كنزل عليه ب 50 اورو، 70. هذا هو دابا. عرفتي كيمرض، انت ما عندك الفلوس لا والو. واحد النصيحة ليك وليا وحتى الناس اللي غيشوفوا هذا الفيديو هذا، مثلا surtout الناس اللي عندهم الوراق، surtout الناس اللي عندهم الوراق، هذوك اللي حارقين، نقولوا واحد ال cas exceptionnel، يقدروا يهربوا، يقدروا يديروا بزاف الحوايج، فهمتي، هذوك ضروري خصهم بوحدهم، هذوك ما ندويش عليهم. دابا كندوي على الناس اللي عندهم الوراق، فهمتي، ولا اللي جايين ب les études ولا جايين خدامين هنايا ولا شي حاجة هكا، عندهم الوراق ديالهم والفيزا ديالهم. شتي une fois دير واحد المشكل ولا طحتي مثلا حرقتي الضو ولا سلتي في الطوبيس ولا سلتي مثلا في الترام ولا في ال train ولا شي حاجة وشدوك ال contrôle ات، غير خلص ديك l'amende. خلص. غير خلص ديك l'amende وتهنى منها. حيت راه غتبقى تابعك حياتك كلها. غتبقى تابعك حياتك كلها. وما امتى غادي توعى بها؟ Une fois غادي تكون، حيت في الاول حيت تبغي تبدل الاوراق ولا les objectifs والافكار كيتبدلوا. في هذا العام هذا انت اصلا ما على بالكش، ما بغيتيش كاع دير الاوراق مثلا في فرنسا، ولكن ملي غدوز واحد العام، عامين، 3 سنين، غتبغي تبدل لك الفكرة وغتقول وصافي خصني ندير الاوراق هنا في فرنسا. Une fois غتبدا ديك les procédures، غادي يرجعوا لك لهذاك الشيء اللي درتي في سميتو، فهمتي، يرجعوا لك انت ما خلصتيش ديك l'amende، ما خلصتيش هذه، ما خلصتيش هذه، انت اصلا واحد الانسان. ال dossier ديالك يعني كيكون كيولي ما فهمتي، كيولي موسخ. كما كنقولوا. واحد الحاجة تفكرتها في نفس هذا السياق، الا كنتي شي واحد عصبي وكتهز يديك وفهمتي، ولا مثلا ولا شي لعيبة مشيتي تهزيتي يديك على شي واحد ولا شي وحده. عرف راسك انك ضعتي، surtout لهاد الواحد مشى déposa plainte. هذه حيت انا عارف واحد l'exemple concret، واحد l'étudiant كيقرا في واحد l'école هربانه، واخا هو كان كي redoubler وكذا، ولكن واحد الخطرة جاتو l'OQTF، ديك l'obligation de quitter le territoire français، يعني واحد الوقت واحد الاشعار كيجيك انه خاصك ت quitter فرنسا في اقرب وقت. علاش جاتو هاد l'OQTF؟ حيت كان هز يدو على شي وحده، كان في شي سواري بحال هكا و طرا شي plan بحال هكا، ختنا provoqua تو ولا ما نعرف، قاوريه، مشى صرفقها ولا ما نعرف، هي مشات حطات plainte، صافي ما داروا ما يعني داز هذيك المسالة هذيك. ولكن une fois تبغى تسالوا ليه الاوراق وبغى يبدل، جاتو l'OQTF. وثاني واحد ال cas اخر في نونسي سمعتو كيعاودها لواحد خونا اخر في la salle. اذا هذه à éviter، اللي كنتي غتشي تضارب ولا شي لعيبة هذه ما كايناش. Éviter، moi je te jure، حيت هذا كاين شي لعيبات اللي كيجيو دغيا، غير مشات عين كيتبدل لك ال programme كامل، كيتبدل لك حياتك، كتقلب ساعة. ال système كامل. surtout هنايا، فهمتي؟ حيت حنا هنايا راه خاص ترد البال. راه جايب وراقك كويس سميتو، ولكن راه بحال اللاجئين، فهمتي؟ راه لاجئ، فهمتي؟ voilà، كتبقى لاجئ عندك بلادات الناس. فهمتي؟ راه باقي في بلادات الناس، فهمتي؟ راه اي حاجه، فهمتي؟ راه بحال مثلا انت دخلتي عندي للدار مثلا، انا عارض عليك، عندك l'acceptation، عندك كلشي، عندك confirmation ديال انك تجي تدخل عندي للدار، فهمتي؟ ولكن واش مثلا غادي تنوض مثلا غادي تهرس لي الدار ديالي ولا غادي تجي تضربني مثلا، راه نجري عليك، راه بحال هكا تقريبا. داكشي علاش كاين واحد كنسمعوا انه كاين ال racisme وال fascisme وكذا. انا بعض المرات ما نكذبش عليكم كنتفهم هذوك ال communauté ديال مشكلة في الميديا، يعني حتى من الحزب السياسي اللي طاغي هنا، اللي واصل هنا في فرنسا، راه raciste في الاغلبية ديال هنا. الا دخلتي غير la télé ما كاين غير اللي ما خصنيش نقول هذه الكلمة ديال الاسلام، الاسلاميين، وكيبداو يلصقوا وما كيبغيوش البنات والعيالات اللي دايرين الزيف يجيو قدام les écoles. وهذه هادشي بعض المرات كنقول نقدر كنقول زعما بسبب هذيك الصورة اللي عطاو هذوك زعما خوتنا اللي ما كيحترموش وكيجيو وكيديروا الشوشره وكيبداو يبيعوا المخدرات وهذه، يعني كتقول راه الله يكون في العوان، راه يعني جاو في بلادهم وداروا لهم هاد الفوضى، هاد ال chaos كامل. راه bien sûr غادي غ développer عندهم واحد النظرة وواحد النظرة عامة على العرب. هو الحمد لله انه كاين اللي ما كيعممش الصراحه، كتلاقى كاين اللي ما كيعممش، وحتى l'État عارفه هادشي، عارفه حتى هي l'État، عارفه انه حتى هي ما كتعممش، فهمتي؟ حيت heureusement. اي باش تعرف، heureusement، اي باش تعرف، حيت كاينين des aides العرب. العرب اغلبية الصراحه، ما نكذبوش. مثلا هذوك اللاجئين اللي كيجيو مثلا من l'Afrique ولا كيجيو مثلا من السودان ولا ما عرفتش من كيجيو، عندهم حتى هما، فهمتي، عندهم الحق انهم يجلسوا هنايا، كياكلوا، كيشربوا، كيخدموا، يعني les aides من كتجي من l'État، فهمتي؟ يعني هما ما كي يعني هما الاغلبية اللي مستافدين من هاد les aides. وكاين انت فرنسيين كياخذوا هذيك le RSA، ce qu'on appelle le RSA، كيعطوها les jeunes اللي ما خدامينش، les jeunes فرنساويين يعني ساكنين بوحدهم. هنايا الاغلبية ديال الناس فاش كيوصلوا 20، même pas 18، 19 عام، كيخرجوا كيسكنوا بوحدهم. هذه je pense راه معروفه. وبالتالي كاين اللي كيلقى خدمه، كاين اللي ما كيلقاش، واللي ما كيلقاش كيعطيوه le RSA، ولكن c'est une misère باش نكونوا واقعيين. ما كتبقى تسنى وغير شي 700 اورو، يعني الله قادك كتجيبها pile poil مع الكرا. انا كنت كنعرف واحد الدري في مارسي، كيعرفوا تا محسن، واحد الدري كسكيطي معانا، عنده ال RSA ولكن ديما déprimé، ديما كيجي يشكي علينا، ديما كيجي كيتسلف وهذه. اذا وديما فهمتي مقاتل باش يقلب على خدمه. وراه حيت دابا هذا هو المشكل ديال سميتو، وعاد دابا شتي هذا هو المشكل. عاوتاني هنايا راه كاين في فرنسا، راه كاين بنادم الساط اللي فرنسيين، فرنسيين اصاحبي، وعندهم ديبلومات ديالهم وبزاف ديال الحوايج، c'est très compliqué غير باش يلقاو باش يلقاو خدمه. راه ما ساهل على حتى شي واحد. انت غادي تجي مثلا من l'Afrique ولا غتجي من دولة اخرى ولا غتجي من واحد القارة اخرى، ما كدوي لا بلغه، ما عندك حتى شي compétence. ما كتعرف حتى شي واحد. ما كتعرف كيف بغيتي دير لها، راه c'est très compliqué. ولكن بينكم بصراحه. راه زيد هنا راه حنايا ساكنين وواكلين وشاربين وسميتو. الحمد لله. في froid، كاين واحد البرد راه ما يمكنش. Justement ال climat هذا حتى هو ما بين الحوايج اللي خاصهم. راه كتخرج كتضرب غير دوره واحد 15 دقيقه، كتبغي ترجع للدار اصاحبي، كتقول صافي نبغي نرجع للدار. Surtout في l'hiver. في l'hiver هذا هو المشكل، فهمتي؟ وباش ندويو على les compétences، يعني الناس اللي كيجيو هنايا وكيتقاتلوا. وسط الفرنساويين حتى هما خاصهم باش تلقاو خدمه. كاينين الصراحه، كاينين des ingénieurs، des techniciens spécialisés كيوصلوا، ولكن خاصك تكون ناضي، خاصك تكون بالرجوله، عندك ما تقول. والحمد لله يعني كاينين بزاف ديال، حنا دوينا على les clandestins، على سميتو على SDF. و les sans-papiers، ولكن راه في الجهة الاخرى كاين صراحة واحد ال grande partie ديال الدراري والبنات اللي هازين ال drapeau، اللي واصلين، شادين في des postes، يعني كيساهموا في ال développement ديال l'état، اللي كتستافد منهم l'état. كاين كاع اللي في هذا الشيء ديال، كاينين في des domaines اللي معاصرين، اللي الناس في حاجه، في امس الحاجة ليهم. اي مجتمع دابا في امس الحاجة لل AI، داكشي ديال ال AI، l'environnement. راه هي la question ديال جميع الدول الاوروبية والسكنديناف، كل شيء باغي ي développer des systèmes بحال هكا اللي كت respecter l'environnement، اللي كت créer الطاقة بواحد الطريقة زعما غير مضرة للبيئه. كاينين بزاف ديال الدراري اللي كيديروا هادشي ديال l'énergie renouvelable، كيجيو كيخدموا في الشركات. c'est vrai، حيت زيد عاوتاني كاين واحد les métiers اللي بكل صراحة كاين واحد les métiers اللي الفرنسيين ما بقاوش بغاو يديروهم، فهمتي؟ داكشي ديال ال main d'œuvre. l'agriculture مثلا، الصباغه، داكشي، فهمتي؟ ال construction، فهمتي؟ هادشي، هاد les métiers هادي ما بقاوش بغاو يديروهم الفرنسيين. يعني كاين واحد الطلب، كاين واحد la demande على ديال هادشي. علاش كتشوف الناس كيجيو، يعني باقي كيجيو الناس كيخدموا هنا في فرنسا، كيجيو مثلا من المغرب، من l'Algérie، من تونس، كيجيو كيخدموا هنا، من ليبيا، من بزاف ديال الدول. ديما كتلاقى معاهم في مارسيل. هذا هو تقريبا السبيل الوحيد تقريبا حاليا باش انك تقدر تجيب بوراق، فهمتي؟ voilà، راه ممكن زعما تجي غير بشي حرفه. تجيب شي حرفه، فهمتي؟ ديال فيها ال main d'œuvre. واحد الحاجة باغي نسولك عليها، اش من content كتفرج فيه déjà؟ واش كت consommer يوتيوب؟ واش كتفرج في يوتيوب؟ si oui، اش من محتوى كيعجبك؟ واش كتفرج déjà في محتوى مغربي ولا محتوى اجنبي؟ وعطينا شي فكره. واو، يوتيوب. داكشي متنوع. Ouais، كنحاول انني ن varier واحد شوية les contenus اللي كنتفرج فيهم على حسب l'orientation ولا على حسب داكشي اللي انايا محتاج ولا على حسب داكشي اللي انا باغي. مثلا انا باغي غير، فهمتي، chill، فهمتي، باغي نتفرج دوز الوقت. دوز الوقت، مثلا نضحك ولا مثلا، فهمتي، كنتفرج مثلا soit في شي مسلسل، شي حاجة كذا، شي فيديو اللي كيعاود مثلا شي storytelling على شي les histoires، كلشي كلشي. des fois كنتفرج عاوتاني، ما نقولش لك، فهمتي، راه السمايه ديال بلا ما نقول السميات داكشي، حيت داكشي بزاف وما عاقلش على السميات، ما على ال visage، ما كنعقلش السميات، فهمتي؟ بعض المرات كندخل عاوتاني نشوف الاخبار، المغرب شنو طاري كذا، طلعوا لك شي فيديوهات. لا لا، ديما الاخبار ما كاين غير المصائب، قليل كتلقى شي اخبار زوينة الصراحه. Sinon انا دابا حاليا كنحاول نتفرج في شي حاجة اللي غتزيد، فهمتي، اللي غتزيد تفيدني اكثر، فهمتي؟ يعني contenu informatif. Voilà, c'est ça، voilà، فهمتي، شي حاجه، راك انت عشتي مع هاد الايامات. دوزنا الصراحة في اوت، في شهر 8، شهر 8 جا عندي لنونسي، دوزنا واحد 10 ايام، يا سلام. كنت مشيتي حتى لبروكسل. مشيت حتى لبروكسل، ouais، بلجيك. غير واحد ال plan قبل ما يتنسى عليا، en parlant على ال news، الاخبار، شفت مؤخرا واحد ال post، واحد الدراسة خرجت انه ال news باش تحافظ على الصحة ديالك العقلية والنفسيه، من الاحسن تحاول ت limiter ال news. ت limite. ال news، حيت اللي فيها غير داكشي ال négatif. كنتي قلتي لي واحد سميتو، قلتي لي انت وليتي déconnecté على المغرب. على المغرب، على سميتو، واه خويا. حيت pas mal de fois عرفتي كنسول على شي حاجه، كتقول لي جام شو كتعرف هادو؟ تنقول لهم لا، لا ما تنعرفوش، فين كاين ساكن هذا؟ علاش؟ حيت une fois كنحاول انني نتقرب ولا نشوف شنو طاري سميتو، كي داكشي كيأزم، فهمتي، بالرجوله. ما كيعطيكش envie. ما كيعطيكش envie. Surtout انك كتشوف ما قادرش تبدل شي حاجه. وهذا هو المشكل، فهمتي، ما كيعطيكش la motivation. واحد راه قال لك شوف، اذا تمسك غارق بغارق غرق الاثنين، فهمتي؟ هذا هو ال plan. راه يعني نتايا صافي، عتق راسك بعدا، كاين عاد ديك الساعة شوف الا قدرتي دير شي حاجه، ما قدرتيش ديرها راه انت كتحاول. المهم بالهضره، المهم على الاقل. على الاقل. الانسان واحد المعلومات كيعطي هذا، النصائح هذه. المهم هادشي اللي باش تقدر تعاون، اما راه ما يمكنش، راه. راه اللي فهمتي الناس زعما كاين les riches ديال العالم ديال سميتو، راه ما يقدروش يعاونوا كل شيء وما يقدروش يفينونسيو كل شيء وما يقدروش. Exactly. فهمتي، راه ما يمكنش. Surtout هذا ال capitalisme اللي ولينا عايشين فيه، العالم ديال الراسماليه، فيه بزاف زعما l'économie هي اللي كطار. كاين شي حاجة مثلا اللي كان شي بوتيك عاد حلات ولا شي شركه، كتفكر اول حاجة في الربح ديالها المادي قبل من قبل من الاشخاص ولا les هذا individus. هو les individus، حيت دابا الاشخاص راه غيتبدلوا. واحد 50 عام شحال تقد كتخدم من عام، 30 عام maximum، راه غادي تمشي وغادي تعاود تجيو عاوتاني، يجيو وحدين اخرين عاوتاني غيخدموا في بلاصتهم وغادي. حيت دابا راه شحال من مرة كتشوف، بعض المرات كتلقى شي des entreprises ولا كتلقى شي شركات اللي عندهم مثلا واحد 200 عام، مثلا شركة عندها 200 عام، على ما 200 عام بقاو خدامين فيها هذوك الناس اللي كانوا خدامين فيها من لا، ديال ضروري كاين واحد ال cycle. كاين واحد كيتبدل. Voilà، غادي وتيتبدل داكشي. يعني نتايا كتخدم كديفلوبي لواحد الحاجه، ولكن خاص يكون المبتغى ديالك هو انك كتخدم في واحد الخدمة اللي غتقدر ديفلوبي فيها بزاف ديال الحوايج، ماشي غير ليك انت ولكن الناس اجمعين. المجتمع، oui. المجتمع هو انك تقدر ديفلوبي بالبشريه، فهمتي، ديفلوبي. Voilà، تحاول تعطي ولكن البشرية شي عاوتاني ما حاجه. تنساش راسك personnel، خاصك تخدم على ديما الواحد Voilà. يجي الوسطية هو الاول. والاعتدال، فهمتي. Voilà. خاصك دير الوسطية والاعتدال، تخدم على داكشي اللي انت كتبغي وتخدم على داكشي اللي سميتو، ولكن خاصك ما تنساش تخدم على راسك عاوتاني واحد شويه، دينيا، نفسيا، رياضيا، بزاف ديال من كاع الحوايج، فهمتي؟ الجوانب. من كاع الجوانب. طالب تخدم باش على راسك. باش نرجعوا شوية داكشي artistique وداكشي زعما اللي دخلنا. مشينا تعمقنا الصراحة في داكشي ديال les entreprises، وماشي هادشي اللي كنا باغيين ندويو عليه اصلا. حنا كنا surtout باغيين ندويو على شي حاجة ال concret، شي حاجة في ال terrain، شنو كيدير زعما كل واحد فينا. عارف انه كت en parallèle ديال les cours اللي كتعطي في l'école ديال السيرك، كتبريباريو des projets بحال هكا. كنخدموا externes. des projets. بحال des spectacles، داكشي ديك spectacles variés، فيهم داكشي ديال ال danse، ال danse contemporaine، surtout que هنايا في Angers، و déjà ما بين الفروقات c'est que هنايا كاين واحد بزاف ديال les théâtres، بزاف ديال les scènes، بزاف ديال les opéras. هنايا عاطين الثقافة داكشي ديال عاطينها حقها الصراحه. شنو هما les projets حاليا؟ واش déjà دوزتي des spectacles؟ كيفاش كانت التجربة ديالك مع les spectacles هنا؟ الحمد لله، كانت واحد التجربة اللي واعرة بزاف. علاش؟ هنايا كتجي كتخدم، الا كان عندك objectif وكان عندك la motivation وكنت انت باغي دير، كلشي غادي يعاونك، كلشي غادي يعاونك. خاصك كي تكون انت بغيتي دير، تكون عندك شي حاجه، فهمتي. Surtout انا دابا الحمد لله خدام مع واحد l'équipe اللي incroyable، اللي انا فرحان الحمد لله انني خدام معاهم، والخدمة حتى هي بخير وعلى خير، tranquille، فهمتي. Le directeur ou bien، فهمتي، حتى l'école اللي خدامين فيها، فهمتي، كتخول فيها énergie زوينه. عرفتي، راه مشيت وشفت الصراحة غير les cours، فيه واحد ال dynamisme. الدراري باقيين غير des jeunes، des ados. انا حضرت لواحد la séance ديال الدراري ديال 15 عام، ياك، 15 16 عام، كانت واحد ال dynamisme. وتخيل البنات يعني des filles وكيديروا دوك les figures ديال السيرك، داكشي الصراحة ما ساهلش. فهمت هذاك. وفيه بزاف، الواحد خاص يكون زعما courageux بحال هكا. Ouais، c'est vrai. وبالنسبة للدراري الصغار يعني كيعاونهم dans le sens où كيديفلوبي لهم الثقة في راسهم، كيحيد لهم الحشمه. يعني وحتى les parents كتحس بهم فرحانين انه يجيبوا ولادهم l'école. صراحة c'est زعما j'ai beaucoup apprécié، داكشي زوين صراحه. مزيان ملي روماركيتي هاد اللعيبة هادي، حيت les parents ما كيحضروش مع ولادهم في les cours وداكشي ولا شنو كيطرا في les cours، ولكن كيحسوا بداك l'impact ديال داكشي اللي كيطرا في les cours، كيحسوا به وكي من بعد. فهمتي، من الحياة اليومية في الدار. فهمتي سميتو، هذا هو سميتو. وبالنسبة les projets اللي خدامين عليه، اننا حنا نجحنا اننا نديروا بزاف بزاف ديال les spectacles قبل، ولكن دابا درنا واحد ال spectacle اللي سميتو رحله. اه oui. وكنا درنا la traduction française، سمينا trajectoire، يعني كندويو على ال trajectoire ديالنا كمغاربه ولا ديالنا ك des Africains، حيت حنايا ثلاثة ديال المغاربة ومعنا واحد جاي من la Guinée. يعني كندويو على كل واحد كيدوي على le trajectoire ديالو، و يعني هذه بحد ذاتها déjà راه message، فهمتي، راه message. كت جبتي واحد الحاجة من المغرب، جبتي واحد les artistes وكت. كتشرح وكدوي على la trajectoire ديالك وال parcours ديالك هنايا في فرنسا. يعني بنادم ولقى واحد الاقبال واعر، الناس عجبهم l'ambiance ديال spectacle، l'énergie ديال spectacle. عاد زيد la structure اللي كانت، زعما كاين واحد الدري صح اللي خدام معايا سكيزو، كنقولوا ليه سكيزو، هو سميتو محمد المخلوفي، هو اللي دار la conception ديال هاد la structure. ولقات واحد هي بحد ذاتها راه فهمتي واحد كيفاش غنقولوا لها واحد pièce، فهمتي، voilà، فهمتي. عاد زيد. بال les mouvements اللي كنديروا، اللقطات غنزيدهم في ال B-roll. les mouvements اللي كنديروا مع هذاك la structure. كاين واحد demande، دابا درنا اغلب، دابا تقريبا لعبنا شي 15 dates ولا 20 dates. عاد عاوتاني كاين عاوتاني باقيين des dates اخرين. باقيين des dates، à peu près كان des quinzaines de dates. شحال، شنو هي la prochaine date؟ حنا دابا في افريل. في افريل. في avril même، OK. اين نهار بالضبط؟ Je me rappelle pas, il faut juste que je regarde le. Ça marche, tu me diras, sinon la prochaine ان شاء الله، حتى انا ça me tente، ما كرهتش نجي واخا بعيد صراحه، ولكن غنحاول ان شاء الله نجي في الصيف ولا في ال mois de juin. مرحبا مرحبا. حيت داكشي صراحة يستاهل. المهم راه المهم تعطينا نزيد لقطات. عاد زيد من بعد كاينين واحد ال projet، راك شتي la structure ديال ال cube، هذاك ال cube غادي نستعملوه في واحد ال projet ديال غنلعبوه في Jean Lurçat، c'est un musée. OK. Donc وهاد ال cube وهاد les structures، يعني نتوما اللي كتصايبوهم هاد مع انا عارفها، ولكن غير باش ن préciser ها، نتوما اللي كتصايبوهم، كتخدموا عليهم، كتجيبوا ال soudeur و les outils وهادي باش كتصايبوا ديك. اللي كنتعاونوا عليهم، حنا اللي كنتعاونوا، يعني اي واحد كتعطيه ال tâche ديالو، فهمتي. كنحاولوا نخصصوا واحد الوقت ديالنا، كن sacrifier و شويه، ولكن داكشي ما كيهمش. ملي كتوصل لواحد ال résultat في الاخر كتفرح، ما كيهمش انه هذوك les sacrifices، فهمتي، ديك اللي درتي. يعني ملي كنتلاقاو كل واحد كيعطيه ياخذ la tâche ديالو، يعني داكشي بلا ما تحتاج كاع تدوي، فهمتي، كاين واحد التفاهم. داكشي كيدوي على راسو. داكشي، فهمتي، كاين واحد التفاهم تبارك الله. كنجيو هكا، كل واحد كياخذ tâche، صافي، تاك تاك تاك، هذيك كنبداو خدامين تاك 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 هذه حتى كنكملوا هذيك la structure ولا كنكملوا داك ال projet، et voilà، كنبداو ن expérimenter وها، شنو غتعطينا ك mouvement، شنو غتعطينا، واش est-ce qu'elle est stable، est-ce qu'elle est fragile. داكشي فيه الخدمة الصراحه. فيه الخدمة شويه. المهم طالب، ما نقدروش نتعمقوا في اي حاجه، ما كرهتش، mais voilà، باش ما تجيش الفيديو طويلة نحاولوا ن conclure. واقيلا قلنا اهم الحوايج، ولكن ضروري بشي اسئله. مثلا شنو النصيحة اللي تعطي لشي الدراري والبنات، des jeunes اللي في المغرب وباغيين يجيو لفرنسا؟ ما تسناش حتى تبغي تدير واحد الحاجة عاد تبدا خدام على شي حاجه، فهمتي، ولا تبدا خدام عليها. خدم على راسك، فهمتي، خدم على راسك من دابا، واخا انت ما عندكش objectif مثلا هنا لقدام، هذاك l'objectif غادي يجي مع الوقت. يعني مثلا انا فاش كنت انا مثلا في سميتو، كنت كنخدم على l'anglais، كنخدم على français، كنخدم على بزاف ديال الحوايج، كنعطي des ateliers، كنعطي هذه، كنعطي هذه، كنعطي هذه. الخدمة ديال هنايا، انني l'objectif ديال انني نجي نخدم هنايا جا من بعد. فهمتي، تبنى من بعد، فهمتي. يعني مثلا الا بغيتي مثلا دير شي حاجه، ماشي تقول انا راه خاصني نوصل هذاك l'objectif عاد ندير. لا، خاصك تخدم على راسك بعدا، كاين عاد l'objectif راه غادي دير. كي développa. développa بشويه. بشوية بشوية بوحدو. دابا عندك انت شي سؤال؟ انا بركت عليك بالاسئله، انت اللي عندك شي سؤال سول. انا الحاجة الوحيدة اللي بغيت تقريبا غنسولك هذا السؤال هذا باش ن clôturer و هذا البودكاست هذا، هو انه شنو استفدتي من هذه المجيه هذه ولا من 3 سنين هذه ديال فرنسا، فهمتي؟ bonne question العز، شكرا حيت سولتيني هاد la question. شنو نقول لك، بزاف د الحوايج، ولكن pour être précis، ال contact humain. déjà كتجي لهنا، كتجي لواحد l'environnement فيه الناس قاريين الاغلبيه، وحتى اللي ما كانوش قارين زعما كتلقاهم مثقفين. كتعرف القيمة ديال l'humanité. شتي هما واخا ما مسلمينش كيبقاو عندهم واحد les valeurs ديال انه l'entraide، يعني كيعاونوا بعضياتهم، كيحاولوا انه يلقاو معاك حلول. ال racisme كنت زعما كنت صححت شي حوايج في دماغي ما بيناتهم. حكا فرنسا، ال racisme، العبوديه، ما نعرف شنو. هادشي ما كاينش، هادشي غير انه شي وحدين اللي كما كيقول لك اللي ما وصلش بروباغندا، اللي ما وصلش للشجره ما وصلش اللحمة كيقول خانزه. كيقول خانزه. كاين بزاف الامثلة بحال هكا، ولكن confirma لي انه مثلا في المغرب كاين بزاف malheureusement واحد بزاف الناس اللي كيبقى يقول لك حكا لا ما عندك ما تمشي دير تما، هذه فرنسا. هما اصلا اللي كيقول لك هذه الهضرة تلقاه عمرو ما جا لهنايا، ولا جا مثلا جا شي يومين ولا 3 ايام وكيبي يدير فيها صافي راه ما. وانا هادشي عشتو شخصيا الصراحه. ف voilà جيت هنايا يعني expérience مع الناس، تلاقى مع ناس من جنسيات مختلفه، حيت انا كنت في مارسي ما فيهاش غير، وتا اي مدينة هنايا كتلقى ضروري كتلقى بنادم جاي من l'Angleterre، الهند، البرازيل. oui c'est vrai. و voilà الصراحة هذا je pense هذه gratitude، حيت غير le fait ديال هذا le contact humain، هاد la variété ديال les rencontres والناس، زعما الناس اللي كتلاقى معاهم à chaque fois، زعما ناس جداد، هذه بالنسبة لي اكثر حاجة. هادشي اللي قلت لك في الاول، هادشي اللي قلت لك في الاول ديال البودكاست، قلت لك الحياة des rencontres، وهذه اهم حاجه. فهمتي، ديما كتعاود. الحياة des rencontres، حيت une fois كتلاقى مع ناس كيبدلوا لك la vision ديالك للحياه. الحياه. وانايا غادي نجاوب على راسي، نقول لك شنو استفدت انه من هاد 3 سنين ولا هاد العامين ونص ديال فرنسا، هو انك كتولي autonome. العز. كتولي autonome ال maximum. فهمتي علاش؟ حيت كتكون surtout هنايا ما كاينش داركم، ما كاينش غتمشي عند شي عمك تعول عليه. كتكون بعيد على داركم ب car، ولا كتكون بعيد عليهم ب train، ولا كتكون بعيد عليهم بطاكسي. طاكسي بيض. ماشي هي بعيد عليهم بطياره، فهمتي؟ vrai. يعني ما كاينش غتمرض، ما كاينش اللي غادي، surtout الا كنتي درتي شي علاقات هنا déjà، شي صحاب، شي لعيبات، شي دراري اللي خدامين معاك وداكشي. داكشي علاش مهم الصراحه. يعني لا. داكشي علاش مهم الصراحه. انا الصراحة فرحان حيت جيت هنايا وانت جيت عندي وعاودنا recréينا هاد ال lien، حيت حنا ماشي عاد تعارفنا باش نصحح هاد النويطه. انا وطالب راه كبرنا ensemble تقريبا مني كنا صغار، من l'âge ديال 10 سنين، 8 سنين حنا كنتلاقاو، ولكن فاش وصلنا لهذيك ال période ديال 15 16 عام كنا كنتلاقاو في spotات، spot ديال skate طاجين، راه كاين اللي كيعرفوا. هو كان كيدير parcours و l'acrobatie، انا skate، فبالتالي كنا كنتلاقاو كنديروا مغامرات كنا cliqueات، كانوا cliqueات. المهم صراحة داز période واعرة الصراحه، تيميتون هذاك الشيء راه ما عمرو يتنسى بالرجوله، golden، داك الشيء golden ديال بصح. المهم طالب شكرا بزاف، ça fait plaisir. مرحبا. نعاودوا ان شاء الله شي مرة اخرى. شكرا و bon courage، bon courage لكم. bon courage à vous aussi. allez c'est parti.